نتصف ناس ونتصف تاجر أركي سبير ورقة متورة مثلا أبن رب أرجع ويدا ما أنا تاني أنا كارون باجا جمتا كارون مريم تتكلميزي واش كنينون تندامي تا نت وري ورا إيش شروق يبغى تبتوغي سيري سواك ما نقول تاني ورا من ترى لجتي بين كيف كاسات ندم بين بقى برين إنتراتي مثلا برين نقيس مال باسا بين سنتنا دورمان وقت بدي ما أعرف دنا بقى بينو سنجرا كيف وفتك ميتي نعم لا اسمه رجع شو ربي أنا مرجع سوا ميتشور اسمه رجع نركوي تسوا مي جيجون إن رفعت إذا جيجون كيرو تاك رفعتهم كيس جينجر ربي ما لازم بديني أغاريات دينغاي راس نعم تارو ما تاو غرا كويته تينا داميات شروع سيبا شكر سيبا بدأ أستون دوا قرص تورندو كان إنترنت بيرا فيديو نيجي باجي دي ما غرا وانا يا لايف كذا دوري بدي كم تقول لك تيجي نركوي أمالي سيهو وين أمون يركو تجيبين من نديك ما رجش هو كمان باجي مين بيجينا نتشوف الجرين هنا أنا ما استشفى أنا أستي تينا دامي ناتو شروع سيبا بدأ مين أنت ما تاوي يوري ماذا ماله ما تاوي يوري يوم تاني باجي جالس تلامي تو فيديو يو كان مو بين استبد ما أنت بدأ مون يركو منشين هو دير إيش دورتو باجي جرا باجي بيرول أنا كون جرا أنا باجي شكر اللي باجي جرا وفين أمون يركو من تشين سر مو مرا مو قرطتي أمون يركو يا أمون كم سبارة أمون يلا إندو بده كلام أمون أمونيان كاتان كابورا أبيت أبيت أمار يوم ثاني عندناش باجي جامع تو أدم سكابيري مسكين سيبوني كيف كذي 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 ويا فت ألو سلام نو ويا سبيرة كذي ألو ويا عندناش فت ترياني أمون يلا كله أكو ولا بس لوش من نندر ده أنا بعدين أنا ونجي جاي بسنكو تاريخ أما مسكولا أيوة لبس لوش نك من نندر عندي إحنا ما مش إيش أكو تاريخ لبس لوش قلت مسرقنا من إيه زيك أمون يلا عندي منشن إيه ودي راسه ما متى روان أولو لكمة من يقول كون من هذا كنا ينتظرنا أما كنا أما في النير من مواني ما نتيجة تيجو نقال نقول مو أما كم تسكون يعني أكمل دم أما أنجي تمتالا جاتا كذا كيف أكمل دم نام ها أمون يلا بعدين شفته باجي جاموش أنا بريدة باتي باجي جامو بريدة باتي جدي ها maka boru mo laga ranando saati shani fakulti nan dufame باجي تسرع أوه أمون يلا دول maljete دول enda gama jadi boru nan dufa nando saa jaba kanati مارو oye tagagare tu batenya asuna ka gubara isu awe jecha أنا أمون يلا بوانت يشوف كرندي إننا من أشوف هالبنا عشان ما أعرف transferi mo transferi ngodu dibangi rati wi me kan onno ede o kachu mani wono dige نمنرجع هو من نمنرجع ولا فاكا elo إكو كم يدم elo كم يدم مرفي أما الموست enda ورا gama ede شيء كذا كذا kachu ma si wonno ede njere boru achumat عندك يمرر كلام يمرر أمون يلا ها elo باجي في رفاق سيركين كاسو عندي enda gama amma won transferi ngodu jadi kachu si kenna boru saati tormo won jara وين أمون يلا باش يا وجهك من الشر يعني بما تدمو نا ينتنو كنو هو منا ينتنو بترى باجي جي Ingo negeri bangkit lanjut baik negeri bangkit bertransfer meara bawa. باجي تترى نن Orang meara tiwan